حبيبي. شو يا حبيبي؟ قوم روح. لك حبيبي شو روح؟ شايفتيني مفرغص ومبسوط هلا بقولوا روح؟ صار لي يا ابو قرون. لك لا لا مش عملنا دوشة. لا لا مش رح يجي بكير، بعد بكير. انجل انجي يا جحش، انجي يا جحش، شو جايبك بكير؟ لو إليه شو قصته هذا بضل مخيم عندي بالتخت بالبيت؟ لك يا ابو قرون شو بك يا خيي؟ كل مرة بتعمل لي دوشة وبتفهمني غلط. شو افهمك غلط ولك يا إلي؟ طب حاطط راسك على صدر مرتي، طب فهمني شو يعني هادي، كيف بتنفهم هيدي يا إلي؟ يا ويلي يا ابو قرون، بتضلك تعمل لي قصة وروايات وحكايات كل مرة، شو ناسي نحن مربيينه لإلي؟ أنا مش ناسي، بس بدك هو ما يكون ناسي. أنا أعوذ بالله، أنا لك أنتم مثل أهلي يا أبو قرون، أنا بدي أنسى. ما زال عم تحكي هيك، طب شو عم تعمل بالتخت مع مرتي يا إلي؟ يا أبو قرون أنت ناسي إنه إلي توفت أمه وهو بعده رضيع ما انفطم؟ إيه مزبوط. عم يعمل نوبات وحنين لصدر أمه. إيه مزبوط. أنت مش سامع شو بقول فرايد حبيبي؟ إنه السيجارة هي تعويض عن ثدي الأم. شو يا حياتي؟ بدك يعني إنه إلي مثلا يدخن ويضر الرواية تبعه؟ لا يا عم لا أكيد لا. بدك إلي اللي نحن تعبنا وشقينا وربيناه يصير يدخن وتطلع ريحته دخان وتبطل البنات تقرب عليه ويهروا اسنانه؟ لا يا عم لا أكيد لا يا عم. بدك إياه يصير عنده cancer من ورا الدخان والحنين لثدي الأم؟ لا يا عم لا يا. لكن شو؟ لكن شو؟ ليه كل مرة بتعمل هيك دوشة وخبرية على القصة؟ هو عم ياخد حنين. بيني وبينك ظلمته كتير لإلي أنا، ظلمتك يا حبيبي يا إلي أنت. آخ دايما بظلمه لهالزلمة، زيحي لقلك زيحي. لك يا أنجل. أنجي يا جحش. أنجي يا جحش، أنت تعبت اليوم، زحلي زحلي لقلك زيحي. شو عم بصير؟ شو عم بصير؟ زيحي يا عم، زحيني شوي يا عم. تعبت كتير اليوم يا أنجل أنت. إيه؟ أعطيتي كتير حنان، فخليني خليني آخذ عنك شوي. شو؟ شو تاخذ عنا؟ بدي اخذ عنا الحنان يا علي. لك لا. معلش لا طول بالك، طول بالك. لا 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 يا علي. لا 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 خلاص لا يا ابو قرون، لا لا يا ابو قرون، ما راح تنفطم الا على ايدي. لا. الموقع شو؟ وين ال like؟ Be.